في الفترة الأخيرة انتشرت قنوات طبية كتير، سواء كان بتتكلم عن ازاي تطلع عضلات في أسرع وقت ممكن، ازاي تخس في أسرع وقت ممكن، ازاي تنقذ حياتك الزوجية والحاجات الغريبة المريبة اللي انت بتشوفها دي. طبعا بقى بيديك وصفات مريبة، خلطات عجيبة، ممكن يقول لك نصائح عبثية لا تمت للواقع بصلة، وانت قاعد بتستغرب. فانت قدامك حاجة من الاتنين، يا اما انت بتتفرج وبتسكرول ومش فارق معاك الموضوع اصلا، وانت كده كده اصلا بتروح للطبيب متخصص في الموضوع ده ويخلص لك الموضوع وخلصنا على كده، او انك بتلجأ لجنب تاني، ان انت بتثق في الناس الالكترونيين دول، بتثق ان الناس ديت كلامهم منطقي، الناس دي فعلا متخصصة، الناس دي عندها الدراية الكاملة بالكلام اللي هم بيقولوه، ومن الممكن عادي ان انت تمشي ورا كلامهم، تسمع كلامهم، تنفذ الحاجات اللي هم بيقولوها، يمكن تفيدك في حياتك، يمكن تخلي حياتك تتقدم، يمكن تحل مشاكلك ايا كان بقى، مشاكلك الطبية اللي انت محتاجها، مشاكل في الحياة الزوجية، مشاكل ان انت بتنسى بسرعة، عاوز تطلع عضلات وتروح الجيم والحاجات اللطيفة الظريفة ديت، او ان انت مثلا مكسل تروح عند دكتور فبتسأل شات جي بي تي، او انك بتبحث على اليوتيوب. وهنا بقى دي الكارثة بقى، القنوات اليوتيوب ديت معظمها معمولة بالذكاء الاصطناعي، فيا اما الكلام واخده كوبي اند بيست من على موقع على جوجل، يحط الصوت دوت، يركب له كام صورة كده على كام فيديو كده مركب برضه ذكاء اصطناعي وكده، يقول لك انا كده عملت فيديو طبي، انا كده عملت محتوى طبي مفيد جدا للمجتمع، وطبعا يفرح بقى بالمشاهدات اللي بتجيله، باللايكات اللي بتجيله. وممكن بقى الفيديو اللي انت بتتفرج عليه دوت، ان انت ممكن الكلام دوت من 2008 مثلا، او انها معلومات غير منطقية، او المعلومات اللي هتبقى في الفيديو دي غير متطابقة مع المشكلة الطبية اللي عندك، مع الحاجة اللي انت كنت بتدور عليها. فانت بتمشي ورا الفيديو اللي انت لقيته دوت، وزي ما تيجي بقى، يا اما انت خلاص بتودع، بتشطب، دمرت جسمك بالغلط. وهنا بقى بمناسبة المواضيع الطبية اللي انت بتشوفها على النت ديت بقى، سواء كان مواضيع عن القلب، مواضيع عن السكري، مواضيع عن المشاكل الزوجية، حتى كمان الأمراض النفسية، برضه في ناس بتتفلسف، ناس بتطلع تهبط، بس يمكن هو خريج ليسانس آداب قسم علمي نفس أساسه. جالي اقتراح وانا بسكرول على اليوتيوب عن قناة طبية عادي، واحد عنده فضول انه يخش يشوف القنوات الطبية ديت، يمكن يطلع بمعلومة مفيدة، يمكن تتخزن في دماغي معلومة ممكن تفيدنا في المستقبل. ممكن واحد يسألنا في استشارة طبية، والخبرة والمعلومات اللي عندي يمكن أفيده، يمكن يبص بنظرة انبهار، يقول أنت إزاي جامد كده، أنت إزاي ما دخلتش طب، إزاي لو أنت وزنك معدي 160 إزاي تخس 80 كيلو في أقل من 20 يوم بضروط أحبها في الله. لو أنت مثلا بتروح الجيم ومكسل تروح 4 أيام في الأسبوع مثلا، ممكن تلاقي قناة بتطلع لك كده، ممكن تكون معمولة بالذكاء الاصطناعي أو بشخص واخد كلام كوبا اند بيست كده من على جوجل، وقال لك يلا انا عملت فورمه في اقل من 6 شهور، انا كده بقت عندي المؤهلات الكافيه ان انا اكون كابتن جيم، ان انا افتح موقع عشان اعمل فيه برايفت ترينر. وابسط مثال للهب اللي انا بشوفه في المجال الطبي ده، مجرد مثال بسيط بحيث ان انا ما ادخلكش على امثله معقده. مثلا في حاجه اسمها اوكتوزنك، تمام، العلاج دوت بيديك الاحتياج اليومي ليك للزنك، تمام. في ناس تقول لك اسمع بقى المحتوى اللي انا بشوفه بقى، بحثت عن الموضوع بستشير كده كده اصلا، بعد ده كله نزلت للصيدله وجاب لي الاجابه المفيده على السخان كده، ورحت تاني وكملت طريق. مثلا اوكتوزنك دوت، لقيت ناس يقول لك مره واحده بعد الفطار، في ناس تانية قال لك لا، الاوكتوزنك عشان توصل للتركيز الاعلى وللفعاليه الاكبر خده بعد العشاء. ثالث مصدر لقيته بيقول لا، ما تاخدش زنك عشان ده بيأثر على النص التحتاني اللي من تحت، وممكن يعمل لك مشاكل وهتدمر حياتك الزوجيه والكلام ده كله. فانت لو انت مكسل تروح للصيدلي، تروح لصيدلي انت واثق فيه، عارف ان هو راجل خبره هيديك الجواب الصح. فانت اللي لقيت المصادر ديت، فانت موقفك ايه دلوقتي؟ احسن وصفه لتنظيف البوتاجاز، احسن وصفه للتخسيس، احسن وصفه للتخلص من مرض السكري، احسن وصفه للتخلص من الم العظام، احسن وصفه لو انت عندك 70 سنه جرب الوصفه دي وهتدعي لي. وطبعا بيديك شوية تجارب من عملاء، ممكن يا اما الناس دي مراضينهم ب 300 400 جنيه، والناس دي تطلع لك على التلفزيون يقول لك احنا العلاج ده بريفكتو، العلاج ده جامد فحت. في ناس بتيجي معاها بالموضوع ده فعلا وبيشتروا وبيطلبوا اونلاين، والحاجه بتوصل لحد البيت، وانت حافظك بقى، يا اما الحاجه دي فعلا نفعت، يا اما الحاجه دي طلعت فيستك. دايما بكرر كلمه ان انت تروح لطبيب متخصص، لان بالفعل الطب صعب، من المواد اللي هو فيها، من القحط اللي هو فيها، ان انت يتقال لك كلمه يا دكتور ديت، بالفعل هتتعب كتير جدا وهتبذل مجهود رهيب عشان تاخد اللقب دوت. ولكن انا مش بحبطك ان انت تخش المجال الطبي، طالما انت حابب الموضوع كل ده يبقى سهل بالنسبه لك. لازم تعرف ان انت عشان كلمه دكتور ديت
مش بالساهل، مش بمعلومتين جايبهم من على جوجل، مش من معلومتين جايبهم من شات جي بي تي يبقى انت كده بقيت دكتور. معنى كده ان انت ما تمشيش ورا العبثيات اللي انت بتشوفها على الانترنت ديت. انت ما تعرفش الراجل دوت، هل انت اتعاملت معاه شخصيا؟ هل انت رحت العياده بتاعته؟ هل انت متاكد من الشهادات والحاجات اللي معاه ديت هل هي موثوقه ولا لا؟ خلاص روح للدكتور اللي موجود عندك، اللي اهلك كلهم بيتعالجوا عنده والدنيا بقت تمام والدنيا بقت كويسه يعني، روح انت كمان وتعالج عنده. بس ما يوصلش الموضوع ان انت تكسل تروح لطبيب متخصص ذو شعبيه كويسه وعنده نتائج مرضيه، وان بعد كرم ربنا وتوفيق ربنا ان فعلا الناس بعد ما يروحوا للدكتور دوت بيتم شفائهم، خلاص روح انت كمان ما تكسلش. ما تفضلش تدور بقى في شات جي بي تي هو اللي يدي لك روجيتة علاج او يدي لك وصفه يقترح لك علاج. مال الذكاء الاصطناعي بالموضوع؟ الذكاء الاصطناعي اكيد مش بيكشف عليك، ما يعرفش عنك حاجه اساسا. انت بتقول له الاعراض اللي عندك، وممكن الاعراض اللي عندك اللي انت بتقولها اصلا للشات جي بي تي ممكن تبقى غلط، فهتوديك في 60 دقيقه. فهتقول اعراض غلط، هيديك علاج غلط، هتستخدم العلاج دوت غلط، هيدمر جسمك، وبدل ما انت بتحل المشكله انت بتزروت الدنيا اكتر.